السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الخير كما كتشوفوا، الصينية ديال الخضرة مشكلة بجميع انواع الخضر، كلشي كاع الخضرة اللي عندي انا درتها في هذه الصينية هذه، وغادي ندير لها دابا العطريه ديالها وندخلها الفران طيب، وان شاء الله يا ربي هذه الغدا ديالنا ان شاء الله. من بعد ما طيب انا غادي نقدمها ان شاء الله يا ربي، غادي ناكلوها بشوية تاع الروز. نتوما تقدروا مع الروز، مع الخبز، مع اش ما بغيتو. المهم الصينية فيها جميع الخضر، كاع داكشي اللي كان عندي في الثلاجة جمعته وقطعته، وغادي ناكلو ونحيدو باش ما يبقاش عاود واحد كيمشي كيتقدى كيجيب خضرة اخرى. ايوا هذه دائما انا دابا وليت كنديرها كل مرة في السيمانه، النهار اللي كيقبل مني غادي نمشي نتسخر كنجمع كاع ديك الخضرة نطيبها، وهذا ما كان.